السلام عليكم، مرحبا بكم في العشرين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال لو كونترول دو جيستيون ديال لا فاكولتي ديال اكادير ديال لو بروف وعبوش سامارش. كنا عوالين نخدمو معكم الكور، كنا نديرو 7 ديال لي شابيتر، كل شابيتر بالديتاي، ولكن الغالب الله ما كاينش الوقت بزاف وما خدمتش ما كملتش معكم الكور. اليوم ان شاء الله غادي نخدمو واحد ليكزامان. هاد ليكزامان اللي فيه تقريبا فيه كلشي، فيه لي كيسيون دو كور، فيه gestion des ventes, fait la gestion de production, fait l'analyse des écarts ou fait la gestion des approvisionnements. يعني تقريبا نخدمو كلشي. وباش ما نطولوش في هاد لا كوريكسيون غنحاول نقسم هاد لا كوريكسيون لجوج ديال لي فيديو. الفيديو الاول غادي ندير فيه لي كيسيون دو كور وندير فيه لي جيستيون دي فونت. داكشي اللي بقى نديروه في واحد البارتي الثانيه لا فيديو اخر بوحدو. زعماش نبداو على بركه الله باش ما نطولوش. نبداو مثلا في التمرين ديال لي فونت، نحلو لكم شويه الشاهيه ابري ندوزو لي كيسيون دو كورس. مارش بالنسبه لاجوستمون اللي خدموه في هذا سميتو في هذا ليكزامان هو اجوستمون اكسبانسيونيل. مارش هنا عطاهم هاد المبيان، هنا غادي ناخذوا لي فونت، يعني واحد لو نوياج دو بوا. هادو هما لي فونت ديال البروميير اني، ديال دوزيام اني، تروازيام، كاتريام، سانكيام اني. مارش حنا غادي ناخذوا هاد لي شيفر ونحطوهم في لو طابلو. هنا بالنسبه للإكزامان عطاهم واحد ملاحظه، قال لهم تاخذوا جوج الارقام مورا الفاصله، يعني دو شيفر ابري لا فيرغول. حنا ملي غنخدمو غادي نخدمو بكلشي، باش نحيدو مورا لا فيرغول حيت غادي نخدمو باكسل، يعني غيكون عندنا واحد الديكالاج في الحساب ما بين ليكزامان و لي ريزولطا اللي غنلقاوهم حنايا ان شاء الله. صامرش يعني بالنسبه لهاد لاجوستمون ديجا خدمناه في فيديو فايت. اللي ما فهمتيش مزيان كيفاش غتخدموها ترجع تشوف لا فيديو ديال الكور، فيه الكور وفيه اكزرسيس، يعني غتفهم مزيان. صامرش هذا نفس الطابلو ديال اللي خدمناه هذيك المره. شنو بدلت غير لي فونت ديال ايغريك وعطانا لا ريزولطا. صامرش نبداو على بركه الله. كناخذوا اكس، يعني عندنا 5 سنين من العام الاول حتى العام الخامس، وعندنا لي فونت كنخدموهم من هذاك الطابلو، لي فونت ديال العام الاول حتى من العام الاول حتى العام الخامس كناخذوهم كنحطوهم في الطابلو. كنا كنحسبوا طو دو كرواسونس راه باين. كنديروا هنا طو دو كرواسونس هو لي فونت ديال هاد لاني موان لي فون ديال لاني اللي قبل نقسم على لي فون ديال لاني اللي قبل، وكنحسبوا لو طو كروسونس اللي ما كاينش حتى سؤال عليه في هذا ليكزامان. ابري كنحسب ايغريك ماجوسكول. ايغريك ماجوسكول عفوا هي ايغريك ماجوسكول هي اللين ديال ايغريك مانيسكول. كنجي كنحسبوها هنايا بالنسبه لكل عام، وكنحسب هنايا التوتال ديال ايغريك. كنجي هنايا كنحسب اكس اس 2، باش كنحسب اكس اس 2 هو اكس فوا اكس كنحطهم هنايا. كنجي هنا كنحسب اكس فوا ايغريك. غير هنا ملي كنقول اكس فوا ايغريك ماشي هاد ايغريك، اكس فوا ايغريك اللي حسبناه اللي هو اللين ديال ايغريك صغيره. سامر يعني هنايا هاد اكس فوا ايغريك هو اكس فوا هاد ايغريك ماجوسكول. كنحسب التوتال ديالهم. سامر بالنسبه لي فورمول كانوا شفنا ديجا هاد الفورمول اللي هما باينين، اللي عندنا هما ا وعندنا بي. هادو اللي كنحسبوهم ا ماجوسكول و بي ماجوسكول. بالنسبه لا ماجوسكول هي علاقه ديالها غتكون دابا فهمتوها وعرفتوها مزيان، هي هادي كيما العاده، و بي حتى هو كيما العاده هو هذا. يعني اشنو كنجي انا كنعوض في الارقام هنايا. كنعوض اشنو عندي ا ماجوسكول ايكال اشنو كتساوي لا سوم ديال اكس فوا ايغريك، يعني لا سوم ديال اكس فوا ايغريك موان ان فوا اكس بار ايغريك بار، يعني موان اكس بار ان فوا اكس بار فوا ايغريك بار. تمارش هادشي ديجا حسبناه وعرفنا كيفاش كنحسبوه. وكنقسموا هادشي كلشي على اكس اس 2، لا سوم ديال اكس اس 2 اللي هو هذا لا سوم ديال اكس اس 2 ناقص ان اللي هو 5 فوا اكس بار فوا اكس بار. كندير اونطري كنلقى ا ماجيسكول. باش نلقى بي ماجيسكول باين شنو كندير شنو عندي هنا، عندي ايكال ا ايغريك بار اللي هي هادي ايغريك بار ناقص ا ماجيسكول اللي حسبناه اللي هو هذا فوا اكس بار. كنعوض لي شيفر وكتعطيني النتيجه. كنجي كنحسب ا و بي مينيسكول. باش كنحسبهم كندير اكسبانسيونيل ديال هذيك القيمه ديال ا مينيسكول ماجيسكول اللي لقيتها. يعني هذا اشنو كيساوي لا فونكسيون اكسبانسيونيل ديال هاد لو شيفر. يعني كندير اكسبانسيونيل لهاد لو شيفر اللي هو ماجيسكول. سا مارش كنلقى مينيسكول. الا مشينا ليكزامان نشوفوا لي شنو هما لي كيسيون اللي كاينين باش نجاوبوا عليهم. طلعوا للفوق. عندنا الكيسيون 6 في لا جيستيون دي فوند. قال لهم لا فالور ديال ا.
لا فالور ديال ا لقينا فيها حنايا ا مينيسكول لقينا فيها 1.44 وهنا الجواب هو 1.46. الفرق فين كان الفرق هو في هذاك هما في ليكزامان تستعمل جوج ديال لي فيرغول ابري جوج ديال لي شيفر ابري لا فيرغول. حنا كناخذوا كلشي لكن حيت جوج حتى حاجه كناخذوا الفاصله كلها. داكشي علاش كيخرج لنا هاد لا ريزولطا سامارش. يعني الجواب هنا هو ا. نمشيو الكيسيون الثاني قال لهم شنو هو لا فالور ديال بي ماجيسكول. بي ماجيسكول حنا لقينا فيها 6.20 6.20. الجواب هنا هو 6.17 ديفيرونس كما قلت لكم اعجى من لا فيرغول. هنا قال لهم اشنا هي لا فالور اللي هي 113.40. الا رجعنا نشوفوا هنا واش كاين عندنا شي فالور بحال هذه كنلقاو هي توتال ديال اكس فوا ايغريك. هي توتال ديال اكس فوا ايغريك. توتال ديال اكس فوا ايغريك هي هاد لا فالور ديال 113.40. يعني لا سوم ديال اكس اي فوا ايغريك اي. ça marche. نمشيو لا كيسيون 9 قال لهم شنو هما لي بروفيزيون ديال لو موا ولا لاني 7. كنمشي كنحسبوه لقينا ا ولقينا بي يعني نقدروا نحسبوا لي بروفيزيون. كنجي هنايا شنو كندير عندي علاقه باش نحسب ايغريك عندها هي بي. كناخذ بي اللي هو هذا بي فوا ا مينيسكول اس 6 حيت بغينا لي بروفيزيون ديال 6. الا درنا اونطري هاد لا فالور اللي نلقاو هنا ما كاينش هنا في سميتو في ليكزامان. ولكن الا خدينا هاد لي فالور اللي كاين عندنا 6.17 تبقى 6.17 خدنا 6.17 حسبنا ليكسبونسيون ديالها وطبقناها وحطينا هنا 1.46 كما حطوها في ليكزامان. غادي نلقاو نفس لا فالور اللي هي 4631 اللي هي هادي 4631 اللي هي هادي. يعني الجواب ديال لا كيسيون 9 هو ا. نمشيو نرجعوا لي كيسيون دكور نشوفوا لي كيسيون دكور اللي كاينين في هاد ليكزامان. بالنسبه لي كيسيون دكور لا كيسيون الاول قال لهم اشنو هما لي كاركتيرستيك ديال لو كونترول دو جيستيون ديال لو كونترول بودجيتير. عفوا لو كونترول بودجيتير. قلنا لو كونترول بودجيتير هو ليطاب الاخرى في لا جيستيون بودجيتير. في لا جيستيون بودجيتير كنديروا لا بروفيزيون من بعد عاد في اخر حاجه كنوصلوها هي لو كونترول بودجيتير اللي هي لاناليز ديال لي زيكار. الجواب هنا نشوفوا شنو هو الجواب. قال لك هي ليتاب بروميير دو جيستيون بودجيتير ماشي ليتاب الاولى انما لا ديرنيير ايتاب. il permet de recherche le cause de l'écart. هذه صحيحه. يعني ملي كنديروا لاناليز ديال لي زيكار وكنديروا ليكار بار كو ليكار بار كونتيتي وكنديروا ليكار سو روندمون سو اكتيفيتي سو بودجي. يعني هنا شنو كنقلبوا على ليكار ولا لو كوز ديال ليكار. يعني هذه صحيحه. il consiste deux activités principales. فيه جوج ديال لي activités principales تاع هذه صحيح. اول حاجه كنديروا لاناليز ديال لي زيكار. ملي كنعرفوا لو كوز ديال ليكار كنحاولوا نديروا دي ميزور داكسيون كوريكتيف. يعني كنحاولوا نديروا اصلاحات باش ما يبقاش عندنا هذاك ليكار. يعني الجواب ديال كيسيون واحد هو بي و سي. نمشيو لا كيسيون جوج. quelles sont les bonnes informations parmi les propositions suivantes. شنو هما الاجوبه الصح في هذا الشيء. Le contrôle de gestion permet à décentralisation à l'aide de découpage des centres de responsabilité. يعني من بين الحوايج ديال le contrôle de gestion هي هذه. في l'entreprise كيحاول يقسمها على شكل لي زونيتي ولا دي سونتر دي ريسبونسابيلتي اللي عندهم لي ريسبونسابيلتي دو بروفيزيونمون دو برودكسيون دو جيستيون دو ستوك. كل واحد كتكون عنده واحد لا ريسبونسابيلتي. يعني صحيحه ça marche. B les budgets sont attachés au centre de responsabilité qui contribue à la réalisation des fonctions nécessaires à l'exploitation de l'entreprise. هذه صحيحه. يعني كتكون عندنا كل centre de responsabilité كتكون عندها واحد لا بودجي ديالها وكتساهم في لا رياليزاسيون ديال لي فونكسيون نيسيسير à l'exploitation de l'entreprise. ça marche. هذه صحيحه. Le contrôle se limite aux actions de surveillance ou de vérification. ماشي غير surveillance ou de vérification انما كذلك شفنا ان كنديروا كذلك دي بروفيزيون. يعني سي غلط ما صحيحش. D le reporting est l'action qui consiste à faire remonter des informations principales des chiffres mais non uniquement au siège ou l'établissement principal. شنو هو الريبورتين هو كنطلعوا لي زانفورماسيون سواء كيكونوا دي شيفر ماشي دي شيفر ولا دي زيدي ولا. يعني اشنو واقف في الانتربريز كندير واحد الرابور. هذاك الرابور
كندير واحد لو ريزومي ديال اشنو واقف في لانتربريز باش نعطيوه لو سياج ولا ليطابليسمون برينسيبال، يعني نعطيوه لا ديريكسيون. Ça marche. بالنسبة la question 3, la prestation payant à l'intérieur d'un groupe sont valorisées en prix de session interne. هادشي واقيلا لا عقلت كنشرحته في الكور. مثلا نعطيكم اكزومبل، مثلا اسواق السلام، وفيها اسواق السلام فيها واحد الباتيسري كتصاوب الحلوى. عندك الباتيسري مثلا الا خاصها الزيت ما كتشريهاش من برا، كتشريها في وسط اسواق السلام. ولكن واش كتشريها بنفس لو بري باش كنشريوها حنا في اسواق السلام؟ لا، كتشريها بواحد لو بري اللي هو نقد، اللي كيتسمى لو بري دو سيسيون انترن، ولكن ما كتاخذهاش فابور. علاش؟ حيت كل واحد عنده سونتر دو ريسبونسابيلتي ديالو. باش لا ماغازين تحمل لا ريسبونسابيلتي ديالها، لو بولونجوري تحمل لا ريسبونسابيلتي ديالها، لا ماغازين كتبيع للبولونجوري ولكن بواحد البري اللي كيتسمى البري دو سيسيون انترن. سا مارش اللي هو بي. نمشيو لا كيسيون 4. Quelles sont les bonnes affirmations parmi les propositions suivantes؟ شنو هما الأجوبة الصح بالنسبة لهاد الأجوبة؟ بالنسبة لنا الجواب la démarche provisionnelle اللي appartient que l'organisation ayant une taille suffisante. يعني هاد لا جيستيون ديال provisionnelle، هاد لا جيستيون provisionnelle اللي كنديرو جيستيون دي دو فوند، جيستيون دي برودكسيون، كنديروها في غير مثلا دي زانتربريز اللي هما كبار. لا، اي انتربريز تقدر تحط هاد لي بروفيزيون في وسط لا سوسيتي ديالها. Un budget comporte des provisions opérationnelles et financières. هذا جواب صحيح. Ça marche. Tout nuage de points peut être ajusté par endroit، ماشي دائما droit. يعني شفنا ان عندنا بزاف ديال لي زاجوستمون، وشفنا ان كاين يقدر يكون عندنا دي كونفيسيون سيزونيير، يعني ما نقدرش دائما نديروا لاجوستمون بواحد لو دروات. Ça marche. Lorsque le rapport، هاد لو رابور اللي كتشوفوه هنا في الشاشه، sont presque de même valeur، alors la liaison entre les deux variables y et x type expansionnel. Là, on a type linéaire. Ça marche. نمشيو la question 5. بالنسبة la question 5, on dit que en contrainte، بالنسبة لهاد نقول لكم الشابيتر ديال كل كيسيون باش ما تلفوش. الشابيتر الاول كاين في الاناليز ديال لي زيكار، الشابيتر لا كيسيون الاول عفوا كاين في الاناليز، الشابيتر ديال الاناليز دي زيكار. لا كيسيون الثاني le contrôle de gestion عامة، introduction générale. 3 le contrôle de gestion عامة. بالنسبة للكيسيون 4 gestion des ventes. الكيسيون الخامس كاين في la gestion de production، بالضبط في la recherche opérationnelle. Ça marche. toutes les ressources. شنو هو la question بعدا؟ نقراو la question بعد نعطيكم الجواب. on dit que le contrat anti-saturé، متى كنقولوا ان le contrat anti-saturé في le contrôle في la gestion de production عفوا، ملي كتكون عندنا واحد le contrat anti-saturé يعني ان جميع les variables تستعملوا. toutes les ressources correspondant à ces contrats est utilisées. يعني هذا صحيح. on atteint l'égalité en remplaçant de l'équation de contrainte et les inconnus par la solution correspondante à un programme. يعني هنا شنو هو ملي كتلقى مثلا في لا ريشيرش اوبيراسيونيل ان عندي 4x زائد 5y خاصهم يكونوا اكبر او يساوي 12. ملي كتكون ليغاليتي في هاد ليكواسيون، ملي كتكون ليغاليتي هادوك لي زانكونو كيساوي هذاك المونطو اللي كاين عندك اللي هو 14 في الاخر ولا شحال قلت لكم، انا كنقولوا ان لو كونترانت اي ساتوري. يعني ملي كنعوض لي فاريابل بهذوك لي فالور اللي لقيتهم y و x كنلقى ليغاليتي، انا كنقولوا ان لو كونترانت اي ساتوري. لا فونكسيون ايكونومي يعني ا و بي صحيحين. لا فونكسيون ايكونوميك اي اوبتيمال، ماشي بالضروره ان الا كانت عندي دي فونكسيون ساتوري كتكون عندي هذوك لي فاريابل اكس اي y اوبتيمال. سا مارش. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا لا فيديو، وان شاء الله الفيديو الجاي نحاول ندير معكم لا جيستيون دو برودكسيون و لاناليز ديال لي زيكار و جيستيون دي زابروفيزيونمون. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو في راسكم وخدموا مزيان. بون كوراج لعامكم.